بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير ونهاركم زين ان شاء الله. ان شاء الله نهاركم بركة يا ربي، بركة العواشر هديه. انا الصباح نط شوية مقلقة هكا، كيما تعرفوا الاولاد وكل واحد عنده حاجة et tout. donc الام ديما كيما هكا، الوالدين en général يضلوا يتقلقوا على هذاك، هاو ça dépend كيفاش. المهم alors الصباح واش قلت نحط شوية قران le temps ليديا قاعدة تلم في الدنيا من هيه، وانا ندير في الغدا وندير في الكسرة، من بعد درك تشوفوها. وحطيت شوية قران نسمع فيه، parce que vraiment القران ي apaiser، ينحي هذيك الغمة وينحي surtout ساعات نلقى روحي vraiment تعمقت معاه ونسمع غير فيه. المهم ربي بعد علينا كل بلا ان شاء الله، وربي يهنينا كل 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 اجمعين. alors هنا كما قلت لكم قاعدة ندير في الكسرة. انا هو الحال اليوم راهو سخون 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 insupportable هنا في ليل، mais vraiment كي تعود سخانه 20 degrés راهي étouffante، توصل 20 étouffante، ما نحملوش. وين يا كيما اليوم je sais pas، اليوم je crois 23 ولا 24 والله نسيت. وجايتنا ايامات سخونة خلاص خلاص، جايتنا سخانه ياسر. صبحت ندير في الكسرة وال ventilateur بحدايا، وشعلت exprès هذيك la crêpière comme هي كبيرة تاعي، قلت ندير عليها الكسرة وما تسخنش ياسر كيما الطابونه voilà. ولا ال ventilateur، وكيما هنا في ليل ما كانش les climatiseurs، ما نديروش في الديار parce que ديما الحال بارد. ساعات وين vraiment يجيو ايامات سخونين، mais الايامات هذوكا يعوضوا صيف كامل بالسخانه. المهم درت الكسرة ومن بعد ندير البوزلوف هذاك كيما درتو la première fois، درته لكم déjà انا في قبل العيد plutôt، درته لكم juste باش ندير لكم la recette. ومن بعد ندير معاه المخ، ندير معاه المخ تاع الكبش. درك تشوفوني انا على طريقتي كيفاش نطيبو. alors كيما قلت لكم هنا السخانه راهي vraiment جايتنا ايامات سخونين à partir de jeudi، وقيله من نهار الخميس راح تزيد تسخن الحالة ياسر ياسر. d'ailleurs حنا on a prévu des vacances، قلنا نروحو vacances quelque part، ومن بعد بطلنا عجل الكوفيد 19 هذا قاعد يزيد يقوى ويكثر هنا même في l'Europe. donc on a préféré ساعة ساعة نروحو للبحر، ساعات لل parc، ساعات هكا، mais باش نروحو vacances نخافو كش ما نزيدو نتربطو نتحاكمو ومن بعد نحصلو باش نروحو. voilà درك راني قاعدة ندير بعد ما كملت الكسرة، درت غير زوج خبزات برك. قاعدة ندير درك في البوزلوف هذاك باشا parce que يحبوه باشا. alors قلت نديرو ومن بعد ندير المخ. كيما تشوفوا قصيت شوية طماطم، كعبه برك طماطم. لهنا راح نديرو بالفلفل حار، هو اسمه حار بصح ماهوش حار خلاص. alors حطيت قرن تاع فلفل حار قصيته، ومن بعد نحط الثوم ونحط المعدنوس كما شفتوني المرة اللي فاتت. donc هنا حطيت شوية نتاع الزيت في هذاك le wok، نحط عليه شوية نتاع الثوم. راح ندير في السريع لهنا parce que تعرفوها la recette. donc حطيت الثوم، من بعد حطيت الطماطم والفلفل، ودرت التتبيله هذيك تابل كروية وفلفل كحل، شوية خلاص نتاع ملح. ودرك قاعدة نحط في الهريسه اللي طيبتها المرة اللي فاتت وشفتوني. كي ديروها الهريسه دي راهي تبنن الماكلة، كي تحطوها في الماكلة surtout الماكلة الحمراء هذه تبننها خلاص. alors بعد ما قليتهم درك حطيت عليهم قطرة خلاص نتاع ماء، خليته غلا شوية 10 minutes، ومن بعد حطيت عليه المعدنوس ومن بعد العصره تاع القارص c'est tout. هذا هو كيفاش يطيب. درك رايحة ندير المخ. المخ كيفاش نطيبوه؟ لهنا حطيت شوية نتاع زيت معاه شوية نتاع زبدة، نخليهم حتى ندوب الزبدة ويسخن الزيت، ونحط عليه الثوم. الثوم حطيت زوج سنات، زوج سنات moyennes، كون جات كبيرة نحط واحدة برك. alors نحط زوج سنات تاع ثوم مرابيين كما قاعدين تشوفوا، juste شوية برك. شوفوا انا النار كانت قاويه خليته شوية تحرق لي، donc نتوما évitez يتحرق لكم الثوم، نقصوا في الغاز. ودرك نحط عليه المخ هذاك بعد ما غسلته bien sûr، شللته مش ني غسلته. شللته من الدم هذاك et tout، نخليه شوية خلاص يتقلى، ومن بعد درك تشوفوني واش نزيد نحط عليه. راح نتفتفو، انا نحط عليه juste ملح وفلفل اكحل، c'est tout. لهنا رايحة نحط المعدنوس الطيب معاه ونحط الفلفل الاكحل. ما تكتروش puisque اي شوية خلع المخ كيما تعرفوا صغير، donc ما يسحقش فلفل اكحل ياسر. الملح شوية خلاص، ها كيما قاعدين تشوفوا نخليه يطيب واحد quelques secondes برك، المخ ما فيهش روح، يعني في ساعة يطيب. هذه هي. ومن بعد ندير عليه عصره نتاع قارص. كي ديروا المخ لازم معاه القارص، لازم، خاطر الحوايج دي شوية ثقيله، donc ماذا بكم ديروا لها القارص باش تجيكم خفيفة. درك رايحة نحط عليه كي يطيب المخ هذاك، presque يطيب، presque يطيب، نحط عليه عظمه، نفقس عليه عظمه ونخليها تزيد تطيب. ما تخليوهش يشيح كي طيبوا العظمه، ما تخليوش المخ يشيح. العظمة il faut pas تشيح في المقله، تبدا برك يدخلها الطياب نحيوها نتوما وديروا عليها العصره نتاع القارص. انا عيلته تما على الغاز باش ما يزيدش يطيب. درك راني منقصه خلاص، درك رايحة نفقس عليه هذيك العظمه كيما قلت لكم، ومن بعد ندير عليه القارص. وهذه هي la recette نتاعنا. bien sûr من بعد ندير عليه شوية معدنوس. هذه هي la vidéo تاعي تاع اليوم. هادو هم les deux recettes، enfin la recette تاع اليوم، parce que الاخرين تعرفوهم déjà، تلقاهم في la chaîne تاعي. ما بقى لي غير نقول لكم اتبقوا على خير، وغدوه راح ندير لكم ان شاء الله، ولا غير غدوه ندير لكم une vidéo spéciale راح نهضر لكم فيها، وان شاء الله نلقاكم على خير. هنا راح نحط المعدنوس على الاخر. هذه la vidéo راهي قصيرة ياسر، انا كنت عندي درت حوايج ياسر نهارين هذوما، mais المشكل c'est que ما سجلتهمش، ما قعدتش باش نسجل les vidéos، donc الله غالب، bon excusez-moi، ان شاء الله غدوه نعاودها لكم. alors هذه هي la recette تاعي تاع اليوم. ما بقى لي غير نقول لكم ما تنساوش تحطوا لي les commentaires، les j'aime، و abonnez في la chaîne كيما مالفين، ونخليكم على خير وعافيه وتبقاو على خير، وان شاء الله نلقاكم في فيديو واحد اخرى.